الفيلم بيبدأ بسؤال أنطونيو كليوباترا وهو بيديها 3 بيضات من دهب وبتسرقه وبتوزعها حول العالم، وبتتعرض البيضة الأولى في متحف في روما، والبيضة التانية بتتسرق من تاجر أسلحة، والبيضة الأخيرة بقى محدش يعرف مكانها. وبنرجع تاني لمدينة روما، وبنعرف ساعتها إن البيضة اللي في المتحف اتسرقت من مجرم مطلوب اسمه نولان. وبتوصل عربيات الشرطة للمتحف، ونشوف واحد خارج من العربية واسمه جون، وبيكون شغال عميل سري في الاف بي اي، وهو متخصص في اكتشافات السرقة للتحف الفنية. والموضوع ما بياخدش وقت منه عشان يعرف ان البيضة دي مزيفة، فبيجيب مشروب غازي ويكب عليه، وبتبدأ البيضة انها تدوب، وبيبص وراه بيلاقي نولان وبيجري. لما بيعرف ان جون شافه، وجون بيجري وراه وبيفضل يطارده، لكن يعرف انه يهرب منه وان الامن. ونولان بيكون خبير جدا في الهروب. وبعد 56 ساعة على اللي حصل ده، وبنشوف نولان نازل من مركب وداخل بالبيضة جوه بيته، وبيته ده بيكون موجود في جزيرة بعيدة جدا ومحدش يعرف مكانها، وملحقش يتهنى بيها لأنه لقى جون قاعد قدامه. وبيجيب الشرطة وبيمسكوه، وبنشوف حد بيفتح الشاحنة من ورا، وبيكون في ايد الشخص ده بيضة مزيفة وبتكون شبيهة جدا من البيضة الأصلية، ويحط البيضة المزيفة مكان البيضة الأصلية، وبيمشي من غير ما حد يشوفه. وبيبان إن الشخص ده واحدة ست، وبنروح لمطعم وبيكون جون قاعد فيه، وبتقول واحدة شغالة في الانتربول وبتتهم جون بان هو اللي سرق البيضة، لان في نفس اليوم اللي اتسرقت فيها البيضة اتحول 7 مليون دولار لحساب جون، وبيقبضوا عليه. وبيدخل نفس الزنزانة اللي موجود فيها نولان، وبيبدأوا يتكلموا مع بعض وبينسوا كل الخلافات اللي ما بينهم، وبيفتحوا صفحة جديدة. والحراس بيهدوهم لواحدة، وبتكون البنت اللي سرقت البيضة الأولى، وبنعرف منها إن هي اللي حولت ال7 مليون دولار في حساب جون علشان يتقبض عليه. وكمان بتقوله على انها عارفة مكان البيضة التانية، وناقصتها في مكان البيضة التالتة عشان تجمع 3 بيضات. وبتقوله نورا ان يقول لها على مكان البيضة، لكن يمكن انه يعرف مكانها، وبتكون مسجله له صوت وهو بيقول لجون انه يعرف مكانها، لكن بيصر على رفضه وبيسيبه وتمشي. ونولا بيكون متضايق لانه عاوز يجمع ال3 بيضات، والبنت دي هتفضل تنافسه في البحث عنهم، وغير انها معاه واحدة من البيضات. وجون بيكون عاوز ينتقم منها لان هي السبب في حبسه هنا. وبعدها بنشوف جون ونولا بيتفقوا مع بعض عشان يهربوا من السجن بخطة ذكية جدا، وبيركبوا الهليكوبتر وقدروا يهربوا ويروحوا للمطار، وبيركبوا طيارة خاصة بتاعت واحد صاحب نولان عشان يعرفوا هيجيبوا البيضة التانية ازاي. وبيبدأ نولان يخطط، وبيعرف ان تاجر الأسلحة ده عامل نظام حماية جديد جدا، وبيخرج لجون اللي بيكون مخطط لكل حاجة من الأول، وبيقول ان في الاول كده هيروحوا للحفلة التنكرية اللي منظمها تاجر الاسلحة علشان يعرفوا يدخلوا القصر ازاي. ونولا هيعمل نفسه جرسون عشان ياخد بصمة ايد التاجر، وبعد كده هيخترقوا كاميرا المراقبة. ولما حراس الامن يغيروا شفتاتهم هيكون عندهم 45 ثانية ولازم ياخدوا فيها البيضة، وكمان عشان يقدروا يفتحوا الخزنة لازم يبقى معاهم وجه وصوت تاجر الاسلحة. الموضوع هيبقى سهل لان معاهم جهاز بيغير الوجه والصوت، ويبدأوا في تنفيذ الخطة. كل حاجة تمشي زي ما كانوا مخططين بالظبط. بس هنا في مشكلة، انهم لما وصلوا للبيضة لقوا البنت اللي اسمها الفيل، والفيل دي بيكون عندها مهارات قتالية وقدرت تتغلب على جون ونولان. بنعرف انها كانت متفقة مع تاجر الاسلحة على ان نولان وجون هيجي يسرقوا البيضة، وبيربطوهم، وبتبدأ تكهرب جون علشان نولان يقول لها على مكان البيضة التالتة، لكن نولان ما بيرضاش يقول لهم على مكانها. فبيقوم تاجر الأسلحة يروح عشان يخنق جون، ونولان ما بيقدرش يشوف جون بيتعذب، فبيقول لهم على مكانها وبيقول لهم انها موجودة في مصر وموجودة في حتة معينة في الهرم الأكبر. والفيل وتاجر الأسلحة بيشربوا مشروب، وبيكون حاطوله في المشروب بتاعه منوم، وبيشرب المشروب ده تاجر الأسلحة وبيغمى عليه. وبيقوم تاجر الأسلحة وهو مش شايف كويس، وبيطلع السلاح بتاعه ويبدأ يوجه المسدس عليهم، وفضل يضرب عليهم بعشوائية لحد ما الكلبشات اللي في ايدهم بتيجي فيها طلقة. وبيضرب جون تاجر الأسلحة، وبيهرب هو ونولان. بيبان ان نولان كده على الفيل وقال لها انها موجودة في مصر، وهي موجودة اصلا في الأرجنتين وموجودة تحت الأرض. وبالرغم ان نولا ما كانش عاوز يقول لجون على مكانها، بس في الاخر قال له عشان الثقة اللي ما بينهم. وجون قال له ان ابوه كان نصاب، وان لما تم 13 سنة سابه واختفى وشافوش تاني، وقال له ان عاوز يمسك الفيل عشان يبرأ نفسه ويرجع تاني لشغله. نولا بيحكي لجون ان ابوه اتهمه بانه سرق ساعة مهمة، وفضلوا سنة ما يتكلموش مع بعض لحد لما نولان دخل في مرة كده المكتب بتاع ابوه، وكان بيفتح شنطة وبيلاقي الساعة جواها، وبيتعصب نولان عشان ابوه ما اعتذرلهوش، وبرمي الساعة في الحيطة وبتتكسر. بيروح علشان يشيلها بيلاقي حاجة كده في الساعة وبيكون مكتوب عليها احداثيات. ومن هنا بدأ نولان يخش في عالم الإجرام، وبيقول لجون انه لو جمع 3 بيضات قدام له ملياردير مصري هيديله 300 مليون دولار، ان الساعة دي كانت هي المفتاح اللي هتدخلهم بالبيضة التالتة.
وبيروحوا لمكان وبيدخلوا جوه وبيلاقوا آثار كتيرة جدا وفيهم عربيات قديمة، وبيلاقوا البضع أخيرا بتطلع عليهم الفيل مرة تانية وتهدده بالمسدس اللي معاها، وبنعرف إنها كانت عارفة إن نولان كان بيكدب عليها وإنها كانت بتراقبهم طول الفترة دي وهما بيتكلموا مع بعض. يدخل عليهم الشرطة ومعاهم ديس ويبدأوا يطلقوا على بعض النار، والفيل بتبص وراها بتلاقي عربية من العربيات القديمة بتجري عليها، وبيبدأوا بتوع الانتربول يضربوا عليهم النار، وبيقدروا جون ونولان والفيل يهربوا من الشرطة وبينطوا من الشلال، وكلهم بيطلعوا ونولان وجون خدوا البيضة والفيل نايم على الأرض من التعب، ونولان فضل يقول لها إن هما خلاص هيتغلبوا عليها وإنها تتبسط في السجن وكلام كتير. لكن بيبان إن جون والفيل كانوا عارفين بعض من زمان، وإن جون كان نصاب هو كمان، والفيل دي تبقى حبيبته، وإنهم كانوا مخططين إنهم يسرقوا البيضة من الأول، بس كانوا عاوزين يعرفوا مكان البيضة التالتة، وكان لازم يعملوا كل اللي شفناه ده عشان يعرفوا مكانها، وخطتهم بتنجح. ومسكوا نولان وربطوه في شجرة وبيمشوا، ونولان ما كانش لسه استوعب أي حاجة من اللي حصلت. وبيروحوا جون والفيل لمصر ويدوا للملياردير التلات بيضات وبياخدوا 300 مليون دولار، وبيتصلوا بالاف بي اي ويدخلوا عليهم الحفلة وبيقبضوا على الملياردير، وبكده يبقوا نصبوا على الملياردير وخدوا 300 مليون دولار واخدوا يخت وبيستمتعوا بالفلوس. وبيجيلهم نولان فجأة وبيقول لهم لما ربطوه والناس قبضت عليه عرف يهرب منهم وبكل سهولة، وبيقول لهم كمان إن عرف حساباتهم في البنك واتصل بداس وقال لها عليها، وقدرت تسحب كل الفلوس اللي في حساباتهم. واتأكدوا بكده لما بيشوفوا حساباتهم البنكية ما بيلاقوش أي حاجة فيها خالص. بيقول لهم إن ضحك عليهم زي ما ضحكوا عليه، وبيقول لهم إن في عملية سرقة كبيرة هيحتاجوا فيها، وبيوافقوا وبينتهي الفيلم على كده وبس. أشوفكم في الفيديو الجاي، متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وغطوا لايك على الفيديو، وأشوفكم في الملخص الجاي. مع السلامة. الفيلم بيبدأ في الفضاء وبنشوف سفينة فضائية وبتكون جواها دكتورة وبتحاول تهرب من الانفجار، وبتكلم واحدة من الإدارة وبتقول لها إنها لازم تجيب العينات قبل ما تهرب يا إما ما تجيش، فبتضطر الدكتورة إنها تروح تجيبهم وبتخرج العينات، وبنشوف فارم تحويل بسبب إن في عينة من العينات دي وقعت عليه، فبتحاول